نبداو من النشاط. شفناك ميكرو. انت اللي غديري جورنال. مرحبا. شو انا اليوم غير كنتفلى بجورناليست. فيت ماشي كنتفلى لو مو تفليه كبير بزاف، ولكن بما انني انا ما بغيتش نطفل على المهنه، بغيت ناخذها بواحد الطريقه كتشبه لي ستوري اللي كندير. لا شفناك درتي التقديم. كان عندك واحد الاكسبيريونس زوينه في رمضان. مني لداري الكاميرا، اول اكسبيريونس كانت بتليفوني، ثاني اكسبيريونس طورتها شويه وجبت كاميرامان، كنا كنهضروا مع 3 كاميرا، دونك هذه تجربه، مي تجربه بروفيسيونيل باقي ما درتهاش. كي جاتك دابا شفناك انك ديري شويه لي زانترفيو، كي جاتك الميساج؟ لا فيريتي بور لو مومون درتها مع صحاباتي اللي عزاز عليا، دونك دازت بحال اللي كندوزهم في لا ستوري. الا لاحظتي ما سولتهمش اسئله بزاف، فيكو حنايا على ود صفيه هنا، بغيت يبقى داكشي محصور في صفيه، سورتو في الانترفيو ديالي. معكم هدى حياني، شو اركيتكت دانتيريور ومؤثره مغربيه. اليوم انا معكم باش نحتفلوا باطلاق سينجل ديال صفيه التازي، جيسبر يعجبكم حيت انا عجبني بزاف. اليوم ديال الوجود ديالك في الشوكيس ديال صفيه، ونسولوك على انك كتقاسمي مع الجمهور ديالك بزاف ديال الحوايج، شنو الحاجه اللي ما كتبغيش تقاسميها معاهم؟ لا فيغيتي انا كنتقاسم اي حاجه افيك موديراسيون، كنقول لك كنتقاسم كل شيء، ما كنتقاسمش لحظات الغضب ديالي حيت كنفضل تبقى ديالي باسكو كنكون خايبه فيها بزاف، ولكن كنرجع دغيا داك الوقيته فاش كنرجع كنهز لا ستوري وكنتقاسمها مع الناس. كنشوفوا انك بعض المرات كدوز بدي مومون اللي صعاب، واخا حنا شفنا الاغنيه بمناسبه ديال ماما، كانت الوفاه ديال الوالده ديالك، كانت الظروف ديال الولاده ديالك، هذا الشيء شويه حاولتي انك تقاسميه مما كانش بشكل كبير. شوف انا من الناس اللي معايا ما تيشوفوش نقاط الضعف ديالي بزاف، ما كنبينش لامور بزاف، ما كنبينش سكي مونطور بزاف، كنبغي نبين كل حاجه افيك موديراسيون، واللي كيبغيني ومولفني راه كيعرفني، كيحس بيا فاش كنكون كاعيه، فاش كنكون فرحانه، فاش كنكون حنينه، حتى فاش كنكون معصبه انا كنقولها، ما كنحقدش، ما كنبغيش لواحد الشر، ولكن كنبغي نبعد منه 100%. دازت هذيك الظروف كنتي تقاسمتيها مع الجمهور ديالك، ونبغيوك تقاسميها مع الناس اللي ما كيشوفوش انستغرام، كيفاش دازت عليك؟ هو انا الولده ديالي دازت عليا اون اكسبيريونس صعيبه بزاف، بحكم انني ولدت على 6 شهور ونص، ولكن الحمد لله كان عندي الطبيب ديالي دكتور بيتيتي ماشي ظريف، سي انكرويابل، بحيث انني هابطه للبلوك وانا عارفه راسي غنموت، انا وبنتي كيقولوا لي لا ما دخلتيش دابا ولدناك غتموت، انا غادي ندير غير المونيتورينغ، وتلمو حيد لي ستريس كامل كهابطه كنضحك وكندير لي غريماس في وجهي وكنغني في البلوك بحال الا ما كاين والو، واحد الساعه كنحس براسي راني غيبت في البلوك، وعاوتاني كنقولوا دكتور راني غيبت، وعاوتاني ايمو انجكتي شي حاجه وعاود فقت وعاود كملت داك الضحك، وانا واصله فيا حتى الجدر، وبنتي نورمالمون ايزافي با لو درو باش يعطيوها ليا، كانت فيها كيلو، خرجت بنتي فيها كيلو، وفي السيمانه الاولى هبطت 950 غرام، عطاوها ليا وحطيتها عندي وبكات، سيتي ان بون سين الحمد لله. اللي كان مفرحني هو الا با ايتي انتوبي، يعني ما داروش لها تنفس اصطناعي الحمد لله، اللي تي سوسي با، بقات 7 ديال السيمانات في لاكوفوز، ولكن الحمد لله دابا كتمتع بواحد الصحه جيده، الله يخليها لي ويخلي لاي واحد وليداته. كانت في لاكوفوز وانا كنت مريضه بزاف، وتوسبيتالي جات 2 ديال المرات، هادشي الناس ما عارفينوش، دخلت لوبيتال 2 فوا ودازت عليا، وكل واحد كيهضر، ولي غروبا اللي كتقول لك لا راه والده في 9 شهور وحبلات قبل ما تزوج، عرفتي ديك الهضره ديالنا، كلشي بقى تيقول داك الهضره، وانا فيا ما نخرج نجاوب، يعني تصويره وحده في لاكوفوز بنتي فيها لي كيلو اللي فيها كلشي غادي يحبس، ولكن كنخلي بنادم يهضر، يدي شويه الذنوب ويعطيوني شويه ديال الحسنات. كشفنا دابا صفيه اتجهت من صناعه المحتوى للغناء، شنو رايك في هذه القضيه اللي كنشوفوا بزاف لي بلوغرز كيتجهوا شويه التمثيل، الغناء، تقديم البرامج، انت مع او ضد؟ معاه. شوف اي واحد كنحس به كيبدع، سورتو صفيه راه ما جاتش وتلاحت، صفيه عندها صوت رائع جدا، وعندها دي كاباسيتي، عندها دي نوت كتطلع فيهم اللي مزيانين بزاف، ومن اول مره سمعتها وانا عزيز عليا صوتها، وكنت باغيه نشوفها في شي برنامج، ساعه هي اختصرت الطريق ودارت اغنيه ديالها، فريمون برافو برافو برافو. شنو المجال اللي تقدر هدى انها تعطي فيه اكثر من غير
شوف انا المجال ديالي الاول هو لاركتيكتور دانتيريور. عندي هذا الحب ديال لو بارطاج مع الناس كان فيا من وانا صغيره، مني ما كانش انستغرام كان يلاه بدا فيسبوك. الحاجه اللي نقدر كنشوف راسي فيها هي التقديم، ما عرفتش كيعجبني ملي كنت صغيره وانا كنبغي نهز خياره ولا شي حاجه ونديرها ميكرو ونبقى تنقدم فيها. فريمون هذه اللي حاجه اللي كنشوف راسي نقدر نعطي فيها مزيان. شنو خدات منك اون جينيرال لي ريزو سوسيو؟ عرفنا غتعطيك بزاف ديال الحوايج زوينين، شنو خدا منك؟ خدات مني الوقت بزاف لانني ما كنبروفيتيش من الناس اللي عزازين عليا. ميم مسكينه ماما فاش كانت مريضه يومين قبل ما تموت وانا خدامه جيتي اوبليجي، حيت داك الناس فاش كيخلصوك ولا كيعطيوك شي فلوس ولا شي حاجه كينتظروا منك انك تخدم داك الخدمه مزيان. ما يمكنلكش انت هو مخلصك وجايبك باش تبيع له وانت تمشي له حزين وهذا. فكنت كندير داك الشيء مالغري موا وتحد ما كان عارف لا ماما مريضه ولا والو. مي الحمد لله على كل شيء والله يرحمها. كيفاش كتعاملي مع الانتقادات؟ اكيد ان ما غاديش يكون كل شيء زوين، كيفاش كتعاملي مع الانتقادات؟ بلوكي. شوف الا كان انتقاد بحال دابا انت جالسه معايا غتنتقديني بواحد الطريقه اللي مزيان، حيت انا كنتقد الناس، رانا ماشي زعما انسانه ما فيهاش لي ديفو. كنتقد من داك الانتقاد الخايب اللي كتحس به غير هكاك بغاو ينتقدوك، ولا داك لي جروب اللي كيبقاو يهضروا عليك ما سنديرونش با، كنخليوهم يبقاو يهضروا حتى يشبعوا. وإلا شي حد دخل عندي لاباج ديالي وطفل عليا بشي كومونتير، واخا يكون كومونتير عادي هو بالنسبه ليه، ولكن انا كنحيدو باسكو شي حد اللي بوغ موا متبعني وكيبغيني غيدخل عندي اون بريفي وغيهضر معايا، ما غيجلسش يدير لي شوها اون بلان كومونتير. كاينين شي ناس كيقولوا بان غنسولك بسؤال اخر، واش في لاباج ديالك في انستغرام كتستهدفي واحد الفئه معينه كتهضري معها؟ لان علاش سولتك، لان كاينين الناس كيقولوا بان كتبارطاجي شي حوايج اللي هما غاليين عندهم واحد كاتيجوري معينه. انا متفقه معك، كنبارطاجي الغالي وكنبارطاجي الرخيص. سي فري كو عندي الغالي شويه بزاف، ولكن انا كنقول لكم كل انفلونسوز فينا عندها الشكل ديالها. ما بغيتش نسيتي دي مارك، مي كاينين دي مارك اللي معروفين غران بوبليك ما غيخدموش معايا انا، حيت انا بوغو ماشي اون سيبل. وهذوك هما اللي كيخلصوا ديال بصح، راه كيخلصوا ملايين طائله، ما غيخدموش معايا حيت انا ماشي وجه شعبي اللي غادي نبيع لهم. واخا انا راه نقدر نبيع زعما ولكن ما غاديش يخدموا معايا انا. باغي بور لي مارك لوكسوز غنبان لهم بوتيتر انايا الشكل ديالي كنعرف نوصل هذيك الحاجه غنعرف نبيعها. علاش الناس كيهضروا بزاف على هادشي، على الحوايج اللي غاليه وعلى لي بيجو؟ انا لي بيجو بابا الله يرحمه كان ذهبي قديم في المدينه القديمه هنا ضيق داري. انا كانت من مورا هاد الريستورون اللي حنا فيه تزاديت في مدينه قديمه، يعني بزاف ديال الناس كيسحبوهم كيبقاو يقولوا هذيك كيليميني وهذيك فرع ياقه. بالعكس انا عشت 11 عام في المدينه مع الناس ديال الشعب، قريت في مدرسه عاديه وما حدي كنكبر ما حدي كنطور في راسي. سي سا لو بلوز امبورطون. ما خاصش الواحد يشوف غير داك الساعه في انستغرام كي كنبانو، يرجعوا يقلبوا علينا شويه شكون حنا وغيعرفونا ناس طبيعيين بحالنا بحالهم. مزيان ملي قلتي قلبوا علينا. الا بغيتي تعرفي الناس اللي ما تعرفوش هدى حياني شكون اشنو تقولي لهم؟ انا واحد الانسانه اللي طبيعيه وضحوكيه، واللي جلس معايا غيعرفني، كنحماق على الاصول ديالي وجذور ديالي وفين تزاديت. انا تزاديت في الدار في المدينه القديمه، ما تزاديتش في كلينيك ني غيان جو تو، وخدمت وخدموا عائلتي كاملين باش وصلنا لهذا الشيء اللي حنا واصلين فيه دابا. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. ميرسي. كنبغيكم بزاف وبقاو متبعيني وقابلين لي على هذا الحماق ديالي، واخا جو بارطاج با بوكو افيك فو، ولكن هذا لو مينيموم راه زوين وقاضي.